سلام، معكم إيمان and هدى. اليوم راح نوري لكم مشترياتنا من ال cosmétique، الماعن، les accessoires واللبسة. يلا نبداو مع أول حاجة، مع هذا معطر الجسم تاع فاسو. C'est mon coup de cœur، شباب بزاف والريحة تاعو تهبل، وكي تابليكيوه على البشرة يخلي لكم la peau تاعكم تبريي، يرطبها، en plus de ça يدير واحد الريحة شابه شابه شابه. اللي ما شراتوش راها مراطيه، parce que le prix تاعو abordable، يدير 50 mille برك، وكيما راكم تشوفوا القرعة راه فيها حجم مليح. فيها 236 ml. يعني راح تشد معاكم وقت مليح. نجوزو لحاجة واحدة اخرى اللي هما هاد les masques الهايلين من la marque كاريتي. هادو يرطبوا البشرة وساهلين باش تابليكيوهم، parce que كيما راكم تشوفوا يجوا واجدين. نتوما برك ترفدوا الماسك، تابليكيوه في وجهكم، تخلوه من 15 ل 20 minutes وقولوا يا اهلا وسهلا، البشرة رطبه ناعمة كيما les bébés. يعني كي تولي عندكم خرجه هكا تكونوا مقلقين ولا، بلا ما تظلوا تخلطوا في الزيوت وكاع، ديروا هادو راهم يكونوا واجدين وانتم تهنيتوا، انتم حصلتوا على بشره ناعمة رائعه. يعني هاد le masque عملي جدا وبسيط ومرطب، يعني فيه بزاف هذيك المادة اللي دايرينها في هذاك الوجه اللي تلقاوه لداخل. تحطوه direct، تخليوه من ربع ساعة حتى ل 20 minutes، après كي تنحيوه تمشيو هذيك المادة في البشرة تاعكم باش تمتصها وتخليوه يجيكم بزاف بزاف، يرطب لكم البشره، هايل ومليح ومتوفر في عده نكهات، في الفحم، في اللؤلؤ، في الرمان، في الافوكادو. وصلنا même واحد الصفر ما قريناهش، ممكن يكون citron، ممكن يكون les ananas. Voilà، هاد les masques هايلين بزاف يا البنات، و les prix تاعو les prix تاعهم abordables، يديروا من 15 mille ل 20 mille. والحاجة المليحه فيهم انهم disponibles، يعني اي cosmétique تدخلوا له تقولوا له اعطينا le masque تاع كاريتي راح يمدهولكم. Voilà. وكل وحده تخير على حساب نوع la peau تاعها، يعني اللي يخرج معاها ال citron تدي ال citron، اللي يخرج معاها الرمان وهكا. هما في الحقيقة كامل مرطبين، يعني هذا ماسك مرطب ما راحش يأذي البشرة تاعك قد ما يفيدها، يعني ما أي نكهة ممكن تجي مع بشرتك. والحاجة المليحة ممكن تابليكيوهم كل يوم ولا نهار بنهار، علاه؟ خاطر تاع ترطيب، ماهيش حاجة تاع تقشير ولا اللي تخافوا منها. العكس، البشرة تاعنا تستحق الترطيب، surtout كي رانا في هذه ال moment تاع الصيف. يعني même اذا درتوهم كل يوم normal راكم في فايدة، و15 mille ولا 20 mille ما داتش، راكم تحافظوا على البشرة تاعكم وتغذوا فيها وتنعموا فيها. Voilà، نجوزو لهاد المعطر الهايل بزاف بزاف تاع الملابس، منعم. هذا غير كيما ديكوفريناه، la marque بهار، يدير 12 mille. هذا واش ديروه؟ كي تغسلوا قشكم من بعد ديروه في التشلال تاعكم، ديروا قشكم راح يخلي لكم واحد الريحة بزاف هايلة، ومن بعد عاودوا شلوا قشكم، انشروهم، و même كي تنحوهم من السلك راح تصيبوا فيهم واحد الريحة شابه شابه شابه. Surtout هذا le goût تاع الورد، وكان كاين تاع الخزامه، كاين بزاف انواع، حنا جبنا هذا تاع الورد parce que الريحة تاعو عجبتنا. غير ب 12 mille وفيه واحد الكمية هايلة 300 ml، يعني شد لك، و l'odeur تاعو شابه بزاف، يعني غير ديروا منه شوية في التشلال، تشلو ومن بعد تعاودوا تشلو لبستكم، تنشروها، تشموا الريحة partout، وريحه منعشه وبزاف هايلة وتبقى في لبستكم. ريحه الورد، شكون اللي ما يبغيش ريحه الورد؟ Voilà، en plus de ça يحافظ على الالوان. Bien sûr، وكاين des goûts واحد اخرين كيما قلت لكم، كاين الخزامه، كاين فانيليا، كل واحد واش حاب يدير. Voilà، نجوزو لهاد la boîte ال cute بزاف بزاف تاع الاظافر. Bon، هذه منها boîte، منها تزوقوا la coiffeuse تاعكم، وهذه la boîte دير 35 mille باه ما ننساش ال prix. واذا شريتوها راكم تهنيتوا من حاجة اسمها الاظافر، parce que فيها كاع كاش حاجة nécessaire للاظافر، تبقى عليكم ديروا ال vernis وخلاص. Voilà، فيها بزاف تاع les outils، دوك نوريهم. فيها ممكن 6 ولا 8، ودوك نوريهم لكم بالواحد. فوق اول حاجة فيها هذا المقص، وراه فيها بزاف الوان، حنا برك خيرنا هاد la couleur عجبتنا. فيها لقاط كما راكم تشوفوا، فيها coupe-ongles، شوفوا coupe-ongles صغير، فيها. هذه la brosse صغيرة فيها زوج جوايه، فيها aussi هذا ما نعرفش وش اسمه، المهم يخدموا به في الاظافر. شوفوا راه فيه زوج. فيها aussi هذا كما راكم تشوفوا، وشوفوا منا كيفاش يجي داير. فيها la lime هذه باش تسقموا بها الاظافر تاوعكم. فيها هذا، شوفوا كيفاش يجي. واخر حاجة فيها هذا، pardon، اخر حاجة فيها هذا اللي تخدموا به في الطرف تاع الاظافر تاعكم. وفيها هذا ال coupe-ongles اللي تخدموا به منا في الطرف. واهم حاجة انهم جايين في une boîte cute، وتنجموا حتى كتولوا مديبلاسين مثلا مسافرين ولا تنجموا تدوها معاكم، مش راح تغبنكم والعكس راح تلمهم لكم. voilà، شرينا هذه ميم لإزالة الشعر، شرائح. إزالة الشعر من الوجه. كما راكم عارفين تاع الوجه تجي هكا حجم صغير، وتاع الجسم تجي حجم كبير. فيها 6 شرائح مزدوجة قابلة للاستعمال 12 مرة. وهذه ميم بزاف efficace يا البنات، surtout كتولي عندكم هكا خرجه ولا تنوضوا الصباح تخدموا تنحوا بها، وتخرجوا في العشية ولا في الليل يكون عندكم هكا une soirée ولا عرس ولا، راهي بزاف efficace و même مليحة للبشره الحساسة، parce que حنا عندنا بشره حساسة وخدمنا بها وما دارتنا حتى complication. le prix تاعها وقيله 20,000، ماناش متاكدين، نسيناه parce que شرينا بزاف صوالح. والحاجة المليحه في ميم انكم تصيبوها في اي cosmétique. حنا دائما نجربوا نجيبوا لكم الحوايج اللي تكون efficace avec un petit prix باه كاع الناس تنجم تشريها واللي تكون disponible. ما نبغوش نجيبوا لكم حاجة تعجبكم نشرحوا لكم عليها وما تنجموش تشروها. alors نتبعوا لكم الميزانيه، الفعالية و la disponibilité. با احنا شرينا زوج، شرينا واحدة تاع الوجه وواحدة تاع الجسم. تاع الجسم استخدمناها وباش كي نوروها لكم ما على بالناش وراهي، هذيك très efficace. هذيك دير ب 35,000. وهذيك تليق في les zones الكبار مثلا في les jambes ولا في اليدين ولا، efficace تنحي لكم غاية الغاية. وهادو شرائح تاع ميم راه يجي معاهم واحد المناديل كي تكملوا تمسحوا بهم هكا باش la peau تاعكم تقعد رطبه وما تنشفش. de préférence ديروا من موراهم كاش، اذا ما كانش عندكم هذوك مناديل ولا ديروا زيت ولا هكا باش la peau تاعكم ما تتحسسش. وشرينا هاد الشفرات تاع فلامينغو، شفرات الحلاقة للوجه. هادو شريناهم ب 20,000. هادو يداروا للوجه، l'application تاعهم تغسلوا وجهكم مليح مليح ومن بعد ترطبوه بجل الصبار ولا زيت جونسون ولا اي زيت كان عندكم مرطب للوجه، ومن بعد تجيبوا هاد الشفرات وتبداو تخدموا من الفوق للتحت وتمشوا غير بالعقل باه ما تجرحوش رواحكم. وطبعا الشفرة تكونوا معقمينها ب l'alcool قبل ما تديروها في وجهكم، وتنفعكم تنفع الكامل الوجه، يعني اي منطقة برك تجنبوا منطقة حول العينين parce que راهي حساسة. bon هاد الشفرات كي تنحيو بهم ما تخافوش، هما ينحو غير هذاك الوبر، وهذاك الوبر يرجع غير هو كما كان و c'est bon. تسمى يصفوا لكم وجهكم، ينقوه لكم، يولي وجهكم يبان ضاوي بعد الاستخدام تاعهم. و en plus de ça الخلايا تاعكم تتجدد وتتنشط، والخلايا الميتة تتخلصوا منها في هاد العملية، وهكذا البشرة تاعكم تتنفس مليح ويزيد يتحفز عندكم انتاج الكولاجين. وهاد الشفرات يعني ماشي شرط تستعملوهم chaque semaine ولا، parce que الفعالية تاعهم كبيرة، تنجموا تستعملوهم imaginez مرتين في العام، تستعملوهم من 6 شهور ل 6 شهور ينفعوكم. voilà، نجوزو لهادي Veet محبوبه الجماهير لازالة الشعر. هذه شريناها parce que نسحقوها، لازم دائما تكون عندك une crème كيما هكا، surtout هكا في الصيف، parce que هذه تنفع les zones صغار في les aisselles حاشاكم، ولا بين الحواجب، ولا هذيك la zone تاع ال moustache ولا، يعني خفافي صح كيما راهم كاتبين بلي Veet، وبلا ما تضلوا تخلطوا، ماهيش كيما الرجينه ولا هذيك المادة اللاصقه تاع الشمع. هذه تابليكيوها تخليوها 3 minutes في la peau تاعكم، ما تزيدوش فوق 3 minutes parce que راهي دير لكم هذاك la rougeur الاحمرار اذا زدتو اكثر، وتنحيو بها. ومليحه. وحنا دائما نشرو هاد الورديه، راه فيها انواع واحدة اخرى، كاينه normalement وحده في ال bleu، كاينه ال vert، mais حنا نشرو هذه الوردية parce que تخرج علينا. وكما قلت لكم حنا عندنا البشرة تاعنا حساسه، يعني اللي راه يسقسي. Bon، هذه حنا كي شريناها هما دايرينها خاصة للسيقان كما راكم تشوفوا، mais حنا عادي نستخدموها كما قلت لكم في les zones. في les zones اللي يكونوا صغار. و concernant le prix تاعها 13,000، وكما قلت لكم راكم تصيبوها في اي cosmétique. عندنا تاني هاد lingettes، mini lingettes cute. صغيرة وشابة، هذه اللي لازم تكون عند أي واحد، امرأة، راجل، كبير، صغير، طفل، طفلة. لازم تعلموا ولادكم ثقافة انهم يرفدوا ال lingettes معاهم، parce que علاه يتلمسوا حاجة ولا يبغوا ياكلوا ولا يبغوا يمسحوا ولا يبغوا même يرطبوا وجههم، parce que راهي تجي humide مشمخة كما على بالكم. لازم تكون عندهم، وراهي ما تديش بلاصة كبيره، و en plus de ça تنجموا تحطوها في اي بلاصة كما قلت لكم. Le prix تاعها كان 4000، واذا ديتو ثلاثة يحسبوهم لكم 10,000، وتنجموا حتى تسخفوا ولادكم بها. كيفاه؟ كما كنتم تشوفوا حنا راه عندنا هنايا الرسمة تاع إلسا مع هذاك الدب الثلجي تاعها. راه كاين بزاف، كاين ميراكيلوس، كاين ميني ماوس، كاين كل وحده تشري على حساب ولادها واش يحبوا. Voilà. حاجة مفيده، efficace، avec un petit prix. كيما تعرفونا نجيبو لكم qualité وسومه. نجوزو لهاد les gels douche كيما هادي تاع فيفاكوس. حنا شريناه على اساس حاسبيننا شرينا تاع فينيس، mais كي لحقنا للدار عرفناها بلي فيفاكوس. Mais normal، عادي، كيف كيف. تقريبا نفس المنتج. هذا gel douche يومي، bon، ورخيص، وكما راكم عارفين راهي سخانه وندوشو في النهار 3 fois ولا 2 fois ال minimum. Alors اللي قلنا حاجة هكا تاع كل يوم، تاع كيما قالت لكم deux fois، 3 fois، حنا نفضلوا انكم تشرو هادو فيفاكوس ولا فينيس ولا، parce que تصيبوهم في اي بلاصة avec un petit prix وتستعملوهم شحال من خطره. هذا بنكهه الكيوي، l'odeur تاعو شابه. ويرغول تجي فيهم ريحه مليحه، mais entre nous ماهيش اللي راح تطول معاكم بزاف. يرغون، ça va.